سلام، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة ويلقاكم الفيديو باتم الصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. بالنسبة la vidéo تاع اليوم، كيما راكم تشوفوا، جبت لكم sauce vinaigrette ديروها في ال macédoine ولا في السلايط تاع الحشيش تاعكم وتجي تهبل وتقعد معاكم. واهم حاجة، الزيت ما ينفصل على الخل والخل ما ينفصل على الزيت، ما لكم ديك الطبقة تاع الزيت الفوقانيه ما والو، والذوق تجي تهبل تهبل. جربوها الشيرات وردوا لي الخبر. نبدو بالمكونات بلا ما نطول على خواتاتي. قبل ما نبدو في الوصفة، لازم تجيبوا ال blender ولا تجيبوا ال bras mixeur. بلا هادو زوج الات ما غاديش تخرج لكم فينيكرات شابه خواتاتي. ça y est، المكون الاول هو المعدنوس. كنت ديت زوج مغارف كبار مرحيين تاع معدنوس. اللي ما عندهاش معدنوس حشيش هكا كيما نقولوا مقطع، تنجمي ديريه بودر، ديري بودرة المعدنوس، راهي تتباع عند اللي يبيعوا الاعشاب وكاع. غادي نزيد معاهم 3 مغارف كبار نتاع خل. انا هنايا متوفر عندي الخل الاحمر، نتوما لا عندكم الخل الابيض ديروا الخل الابيض، لا عندكم حتى خل التفاح وتبغوا الذوق تاعه استعملوه، ما كاش كاع مشكل. ça y est خواتاتي، وغادي نزيد معاهم زوج مغارف نتاع الليم، عصير الليمون. اللي يبغي الذوق الليمون، اللي ما يبغيش فيها الذوق الليمون تنجموا تستغنوا عليه، بصح تجي شابه باللي بخواتاتي. ونزيدوا مغرف كبيرة تاع la moutarde. هنايا la moutarde ضروريه، لازم تكون la moutarde. هنا اللي تبغي كيما نقولوا تقول لك نستغنى على la moutarde ولا ما عنديش، نقول لك اختي غير ما ديريهاش بلا la moutarde، خاطش ما تخرج لك كاع فينيكات شابه. نزيدوا معاها تانيك نص مغرف نتاع توم مرحي. ماشي متوفر عندكم التوم مرحي، تنجموا تعوضوه بالتوم البودره، تانيك عنده نفس الذوق. وغادي نزيدوا معاهم تانيك شوية نتاع ملح، ونزيدوا معاهم نص مغرف تاع حرور كحل، فلفل اسود. هنايا الفرماج اختياري، انا نبغي الذوق الفرماج في la vinaigrette، يعطيها واحد الذوق شباب بزاف. انا درت هنايا وحده كيما هكا. نتوما لا ماشي متوفر عندكم الفرماج تنجموا تستغنوا عليه. الا ما راش متوفر هذا اللي يجي كيما هكا، تنجموا ديروا لا عندكم مثلثات ديروا ثلاث حبات جبن تاع مثلثات. وغادي نزيدوا معاها تانيك كاس الا ربع تاع زيت، كاس ناقص ربع نتاع زيت. والمكون اللي يخليها كيما نقولوا تتخلط وتتجانس وما يفصلش هذاك الزيت على الخل. شتو des fois les vinaigrettes نتلاقاوهم الزيت من الفوقه وكل شيء رصب لتحت، donc المكون الاساسي هو الماء. نزيدو نص كاس تاع ماء. انا هنايا سمحوا لي اخوات، اللقطة راحت لي، كانت تمحات لي، كي جيت نحوس عليها ما لقيتهاش، مش عارفه التمحات، مش عارفه ما كنتش مصوره. المهم المكون الاساسي هو الماء، ديروا نص كاس تاع ماء. الكاس اللي عبرتو به الزيت غادي تعبروا به الماء، هذا مكان. ونخلطوا هنايا، نضربوا كل شيء في رحبه. كما قلت لكم، تسحقوا يا ال blender يا ال bras mixeur، هادو زوج ما تقدروش بلا هادو زوج، ما تقدروش ديروا الفينيغات، ما تصلح لكمش وغير تعيكم باطل. donc هنا بعد ما خلطت كل شيء، دوك تشوفوا لي القوام كيفاش يجي، يجي قوام كريمي وكاع المكونات غادي تشوفوهم متجانسين مع بعضهم. ها هي النتيجة، غادي تشوفوها قدام عينيكم. شوفوا لي القوام كيفاش جاي. وطريقه الاحتفاظ، ديروها في الثلاجة، ما تخسرش معكم مهما، زعما كيما نقولوا مهما درتوا الكميه، كاع الا كبرتوا الكمية ما غاديش تخسر معكم، تخلوها غير في الفريجيدير. وكما قلت لكم، والذوق تاعها هبال هبال هبال. الشيرات جربوها وقولوا لي. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو، نقول لكم ما تنساوليش ال j'aime وال partage الى عجبتكم اكيد قناتي، ونقول لكم تهلاو لي في رواحكم وسلام.